تعال جاي يا ولد، تعال جاي يا ولد، يوجد لدينا صفحات فيسبوك، تعال جاي، يوجد لدينا قنوات يوتيوب، يوجد لدينا جبن عرب، لا يا جبن عرب فوزي، يا جبن عرب تحكي كيفك انت؟ يوجد لدينا صفحات فيسبوك، تعال جاي، وين المهكرين صفحته نرجعها، وين المشتعله صفحته نطفيها، تعال جاي يا ولد، تعال جاي، تعال جاي، وينك يا ولد؟ السلام عليكم. عليكم السلام، هلا بالحجي. من دون زحمة اريد لي صفحة. حاجتين راتك فهرس تشباك بعمرك. بعدين اي حجي قول، انا ترى لا تزعل مني، انا احب اتلاطف ويا الزبائن. يلا مو مشكلة، ايش عندك من صفحات؟ كل شيء موجود حجي، كل شيء موجود هنا. أنا عندي صفحات مستعملة، صفحات جديدة، صفحات مهكره، صفحات مشتعلة ابوها، عندي قروبات، عندي بيجات. شو تقول انت؟ اخذ لي صفحة لو page؟ والله حجي خله باوع لك بالله. اي حجي انت يراد لك page، بس page الساعة تجي عليه. ان شاء الله ان شاء الله بعدين. اي حجي لا تزعل مني، ترى ما احب اتلاطف ويا الزبائن. ما يخالف ما يخالف، تلاطف بس لا تطولها، راويني صفحاتك. لا حجي عيب، ما لابس فانيله. مو صباحك، صفحاتك مال فيسبوك اللي عندك. ها صار حجي صار، تدلل هاي قبل هاي. تدري والله حجي انا حبيتك لان انت تشبه خالي. الله يخليك. لا هو مات. الله يرحمه. لا هو عادل بس ضميره مات. الله يهديه. ايش قد حكيت وياه بس ما فاد. يعني ايش عليه؟ شلون ايش عليه؟ غير شبهك. خليه يولي من احترق صفحته. توني سويت له واحدة جديدة. ايوه انا شنو؟ يلا تمشيني؟ يلا يلا راح امشيك راح امشيك. عندي هاي صفحة نظيفة كلش نظيفة، بس بيها دحشه بالصورة الشخصية. ان شاء الله بعدين نتحاسب. اي حجي لا تزعل، انا احب اتلاطف ويا الزبائن. تلاطف وين هم الزبائن؟ اي صدق يلا مشيني. صار عندي هاي صفحة مستعملة مال واحد محكوم مسجون 15 سنة. شنو بيها؟ هاي بيها 2000 صديق، 1000 بالسجن و1000 شاردين. شنو تهمته؟ اختلاس اموال الدولة. لا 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 لا، هذا ما يفيدني، هذا باكر يطلعوه ويرجع علي يختلسني انا والصفحة مالتي. ها اي خوش، خلينا نشوف له غيره، خلينا نشوف له غيره. اي هاي صفحة مال واحد مسؤول. شنو بيها؟ هاي المنشورات كلها تحكي بحب العراق، حب الشعب، بس من تدخل على الخاص تلقاها كلها صفقات فساد. الله يبعدنا من الفساد، لا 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 هاي ما اريد، اجيب لي واحدة غيرها. شوف له غيرها. اي هاي لقيت، هذا page، هذا page اسمه صحبتك للركبه. هذا ال page اللي يطقون بيه بوريات؟ عادي حجي، هو ياهو بهالبلد هذا ما مطقوق بوري. والله حجي انت راسك فارغ. انتهى فوز، انتهى، جاي قصة حياتي. حبيبي.